عائلة من البدو من بادية جنوب العراق، تتكون من 5 اخوان، اخوهم الكبير شيخ على اخوته وعمامه، لكن عندهم اخو جدا شجاع. الاخو الثاني اسمه ديب، ينتكلون عليه بالحروب، من قد شجاعته تخاف منه السيوف. مرت الشيخ مرت اخوه الكبير تضوج من هديب، تكرهه. ذاك اليوم هديب راح للصيد والشيخ راح لغير ديرة خطار. بالليل مرت الشيخ صرخت، التمت عليها الديرة والعربان، قالت هسه اجا هديب باقني وشرد. شلون اجا باقك وشرد؟ هديب بالصيد. قالت لا، هسه اجا باقني وشرد. ثاني يوم اجا الشيخ، قالوا له هديب باق زوجتك. قال لهم هديب يطب على بيتي يبوقني شلون؟ شانت علي وضاج الشيخ. ورا يوم ثالث اجا هديب، التموا علي اخوته، قالوا له شلون تبوقنا؟ شلون تبوق اخونا؟ قال لهم والله والبيت البناء الله، انا ما بايق. قالوا له لا، انت بقت وهسه تجلي، ولازم تجلي من ديرتنا ونذبك من العشيرة. شال هديب حط بغير ديرة، حط بهور يسوحون له حفيظ، ما حد يسكنه، الهور مسكون. لكن هديب من قد شجاعته حط بهذا الهور. ظلت 10 سنوات المدة وهو ساكن بالهور. ذاك اليوم اجى حرامي لديرته هلا، فدخل الحرامي راد يبوق الشيخ، فكضاه الشيخ، كض الحرامي، قلت له، قال له ايش بايق انت بعد؟ قال له انا بقتك يا شيخ. قال له شلون بقتني؟ قال له هديب بري، هديب ما بايق، لكن انا لبقتك من خلال زوجتك، هي قالت لبوقنا حتى نكسر خشم هديب. فضاج وصل طارش لهديب وهو بهور حفيظ، يا هديب انت بري، انت بري، لكن مرت اخوك رادت تطشركم. حكايتها المشت وحكاية الطاحت، حكايتها المشت وحكاية الطاحت، شاقتوا لها عيون تصدق شافت هديب يبوق اخوه، كا ما عرض العقال، كا غيرة هديب شمالها ماتت. حكايتها المشت وحكاية الطاحت، شاقتوا لها عيون تصدق شافت هديب يبوق اخوه، كا ما عرض العقال، كا غيرة هديب شمالها ماتت. من قالت علي يحوف طحت بساط، واحس جدام اخوته بلا بخت داست علي شمرة سما وضك برقبته هلال، تهيمة وشلبت بالرقبة ما طاحت، قصة مهرته من الفشل عرق الطين، ويبست قصة اخوته وقطرة ما جابت. قصة مهرته من الفشل عرق الطين، ويبست قصة اخوته وقطرة ما جابت. تكسر عصة استعجلت يا اخو هديب، تكسر عصة استعجلت يا اخو هديب، استعجلت. نسيت فياي غصن بشجرة اللي كانت، صدقت بحكيها الراضعة ويا ابليس، مو بس بملحنا بخوتك خانت. صدقت بحكيها الراضعة ويا ابليس، مو بس بملحنا بخوتك خانت. هلي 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 هل تغركم مرة وبلسانها تصدقون؟ هلي هل تفركم مرة وبلسانها تصدقون؟ انهجم بيت اللسن بالفتنة من قالت راضع وي اخوت بلبن ما بزيت، شلت حمولها من متونهم مالت. انهجم بيت اللسن بالفتنة من قالت راضع وي اخوت بلبن ما بزيت، شلت حمولها من متونهم مالت. تلقان بهلا، تلقان بهلا من شاف قلب شراع، الهور حفيظ جيته وسفرته الفاضت. تلقاني بهلا، بهلا من شاف قلب شراع، الهور حفيظ جيته وسفرته الفاضت. هلي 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 تدرون بي بتفقتم منعاج، ما فد يوم عالذل وشرت باتت، اشنق بالحكي واخبز بنص البير، ولا سمعت واحد كلمة ايش قالت. اشنق بالحكي واخبز بنص البير، اشنق بالحكي واخبز بنص البير، ولا سمعت واحد كلمة ايش قالت. من اشيل عالطريدة تموت قبل الصيد، هديبو من هدهت شيله ما شاهد، التهمتنا بكره لا ترس حلقها تراب، التهمتنا بكره لا ترس حلقها تراب، التهمتنا بكره لا ترس حلقها تراب. وقص لسانها بالظلمه من صاعد، رديت الهلي رديت الهلي رديت الهلي وابيض وجه رديت، رديت الهلي وابيض وجه رديت. ورد غصن الشجر تشقد بخت شالت، باهت لونهن قالوا لي ذبلانات، باهت لونهن قالوا لي ذبلانات. منهد فراكم وعيوني ما نامت، وخلي الديرة تسمع هاي قصة هديب، وخلي الديرة تسمع هاي قصة هديب. رديت الهلي والكذبة طاحت، رديت الهلي والكذبة طاحت.